اشتغلت؟ اشتغلت اشتغلت، روح. ظابطة ال focus؟ ايه مفكسة. ظابطة ظابطة. سلام. اهلا وسهلا. معكم ابو طلع والشلهومي. شلهومي شلهومي يا شلهم. طبعا اليوم جانا جواني بسبيل يشرب له كاسة شاي ويلعب له داس ورق، ومو عرفان الورق رايح يلعب عليه، ومو عرفان انه راح ياكل جويزة ببطنه. مقورع حتى. ايه، فاليوم بدنا نضربه مقلب. ايش رايك نطلع شوي شوي نصوره؟ اكيد بدنا نطلع نصور قفته. معروف هاي بلا. يلا معانا. استنى، خلينا نصور، خلينا نصور story على الانستغرام كمان هير، مشان اذا مشان اذا لقطنا نقول له قام نصور story على الانستغرام. سكر سكر، مشان اذا لقطنا نقول قام نصور story على الانستغرام. ايه ضروري. يلا تعال. والله معلم يا مشلهومي. let's go baby. اسمع يا الشبيبة، والله والله يا ابو طلق، ولك على راسي شاهين. على ابو طلق الورد، على راسي. شكلنا ليش من شوي كان مو لابس، ليش بتطلع على الكاميرا عشان ال vlog مو؟ ايه تعرف انت مطلع على بالنظام هذا. والله حي. ايه ولك على راسي. مين مين انا بدي سبعة معي على راسي. سكر الباب. كأني حسيت وحس، كأني حسيت وحس. حس ولا ما حس بدنا المقلب. روح خيو، توكل على الله. شمال يلدغنا، يلدغ ابو ملعون، يلدغ حاله. اي والله. انت انا كان بودي انك ما تقول له انه هون وما اعرف ايش وهذا. ولك هو اطرم. والله بكره بس يشوفنا بالقرآن يقول اشكو املي بي يا الله. مقلب كل الدنيا يا رجال، ما نمقلبه؟ ايوه. شنو هو؟ ناقص اثنين، ناقص واحد وواحد. ناقص سبعة، ايش مدريني ما اعرف. انت تعرف علاش قعدت بصفحته؟ ايه؟ وكورونا يا حبيبي، كورونا. نروح نضرب دورة، اول شيء نضرب دورة. طبعا يا جماعة الخير، اني وابو شلهومي قررنا نفك له دولاب السيارة ونخفيه. نخفيه خالص، نخفي الدولاب خالص. بس منين نجيب بلوكي ولا بدها بلوكي؟ نجيب الحستين الحد على الكريكو. إيه. والله ما هي. تعرف شو نعمل لي هسه عيشة؟ إيه. 3 مليون. 3 مليون عجبنا. وراح الدولاب منه. 3 مليون. 3 مليون. يا مقلب للعالم، مقلب. يا مقلب يا شباب، اليوم معكم مقلب. جواني يا طنيري. طوط هنا، شوف الطوط. بسم الله الرحمن الرحيم. وين السيارة يا أخي؟ هو شكون سيارته؟ هي هي هي. ها؟ جد وين؟ على عيني. شوف هاي، شوف. أنا برأيي شوف عليه، خلي بدي أجيب عضو. خلينا نشتغل الدولاب الورا من قدام يبين، ولا شنو رأيك؟ عضو نظامي. ابو طلق لو ركب سيارة. شو رايك بالمساحات يا الله؟ ابو شغلها تعطيه. لا روح ما تعرف السوق. لا روح ما تعرف. لازم شكون؟ تبعني تبعني، بدنا ناخذ عضو. ايضا منهم، انا مركب معك يا اخوي، روح نركب وراك. هسه اقول لك نيرت لك بشي مكان. قلت لك والله شوف يا رب طلع. هو انت عارف قد لا والله ما راح اصورك عاد. ما اصورك يا اخي. ما راح اصورك والله، ما راح اصورك خلاص. ها ظابطة؟ اي زينة. ايش بيه؟ ايه والله لا حرمك تشتري سيارات. لسه على حسب بدي افك لك الكربراتور. كربراتور. ها لونه حمر. لونه حمر. لونه حمر. I love you على اساس. هوسبيتي. وكل جواني مقلب جديد. هذا المقلب خذه. هذا الجديد. هذا الجديد. الحستين ابو الشلهوم. يجوز الحستين ينزل علينا هذا تقول ثوري ويبغبق. اذا ضربك ضربه. هذا ضربني؟ ضربه ضربه وحطني بيمناك وضربه. لا انصحك لا تجي بالطريقة هاي، لا تجي. ما ظنيت يضرب. يضرب؟ انضرب. عبي بهالش اسمه. انضرب احطه برضه الدولاب. من الحركة معلم. خاوة قد اللي مو خاوة. خاوة خاوة على الخاوة. يا قرة تيوب. يا قرة عيني. حلو حلو. شكله العبد والي. هات هات دزلي دزلي دزلي. روح مش الهومة. هات اخوي هات. هذا الدولاب لعبنا به المقلب. يلا يلا امشوا. لا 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 لا، تعال تعال نشيل اثار الجريمة. اي والله صحيح. شوفوا السيارة شلون واقفة، الوقفة اللئيمة. ها حط عليها الفلاش. هيك بس صورك معها سيلفي. ها نورين. يا حي الله. يلا حي القومة شي فهد. يا حي الله لعب لي تركس. يلا حيو. 3 مليون ابو المقالب. خاوة خاوة خاوة. كسي كسي يلا وين؟ شيل سمال سمال يا اخي سمال. تعمل شيء كمله. هي كم صملة كم دو برقي؟ خمسة. هاي الخامسة. شيل هذا الباكاج، حط هنا، حطني حطني هنا. افتح لي الباكاج يا عسيسي. خاوة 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 خاوة. هذا كمان والله يا هو كأنه شيء لم يكن. راح افوت الساعتين انا اول شيء عليه. ايه بعدين انت الحقني. يلا انا افوت اول شيء عليه. قفلت البلورات والدنيا، قفلت كل شيء. خلاص تمت العملية بنجاح. شنو اللعبة؟ يلا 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 هاي حاسبة. يلا يلا قصك. يلا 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 يلا. لا مستحيل. لا لا لا. يلا 3 2 روح. ما بدي روح حتى هون. يلا روح روح روح. يلا نسوي 5 ها؟ عدهم. منعم حمص. منعم حمص. منعم حمص. الله حيك جواني الورد. الله حي الغالي. هلا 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 بإمن. حول على الشدة. هلا ابو والله. طارق غني لك غنيتك الجديدة. ما يعرف. الطلاقة الطلاقة 3 مليون 3 مليون الساعة صار يلا 6 6 لا أنت لا لا 1 خلاص صعب. هيا ابو طلال حبيبي والله. خلاص شوف شو يا رمضان. ها؟ رمضان عندك شيء؟ ايه. شو طني كان؟ ديناري. باب الحارة الجزء 20. ايوه باب الحارة. ايوه مفكر اسوي الجزء الثاني اللي يصير ثالث. راح اذا انا okay هي 2، انا جبت 2 دي بدهم بعض. السلام عليكم. الكلمة تعلمناها. والله حيا بطلع. طلب يا مشهور طنيري ما ننساها. الله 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 يا غريب حمس لا تكسر حمس. عايز اقوم اروح والله. بعدين. وين؟ انا خلص. قاعدين يا اخي. قاعدين يا رجال. خسر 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 خلاص. سريت. لا والله عايز خسر يا زلمة. بلش يخسر والله، بلش تخسر اقسم بالله كسر. جنة. ريدار كب الورقة. لا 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 احنا فايزين احنا فايزين. هو 5 صار 5 ثانية. كب الورقة ضيعنا بلا ورق. هو صار 20. بلا الورقة ضيعتين يا اخي. قد ايه؟ بعدين شغل شغل. نروح والله يا ابو طلال. وين رايح؟ وين؟ اقعد يا اخي اشرب لك فنجان قهوة السلام قعدنا. ما احسن اشرب قهوة والله. اطلع البيت اشرب شاي من يد حوايز. جاي يا اخي جاية ورق. والله ما زعلت، جيت لعبت ورق ورايحين. جاية ورق هاي يا اخي، مو جاية. والله جيت صلاة تعال خاص تعال خاص. طيب باشا شو عندكم الظهر؟ باشا شو عندي الظهر؟ والله الظهر الظهر ما عندي شيء. ايوه باشا في مزرعة لازم نروح نتمشى بيها غادي نتفضى بيها الرجال بيها. ما بيها كورونا؟ ما بلا كورونا. مناعة. هلا. دولاب سيارتك؟ اي دولاب سيارة؟ يلا قوم فهد نشوف. والله ما اعرف، هسه جايينك جايينك. انت وين باي مكان؟ ناقص ثلاث. يلا جايك جايك. في كل شيء، انا في كاميرات وفي كل شيء. قل له ما يروح له شيء، ما يروح له شيء. ما هسه جايينك جايينك. جايك جايك هسه جايك وخلص الموضوع ان شاء الله. جايك. 83. 83. مثل ما قلت لك. ناقص ثلاثة. مثل ما قلت لك. اضربه. يضرب نضرب. انضربنا. نفجر نفجر. نفجر نفجر. ما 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 تنقلب. ما تنقلب ما تنقلب. شو بدك تقلب بيها؟ ما تنقلب ما تنقلب. مثل ما قلت لك. ها؟ كان المقلب ها؟ والله كله شنو مقلب كل الدنيا. اسمع خلينا نتلطم. تلطم مشان اساقك. والله لا سوق ومدفع. راح. اسمع انا اتخبى عشان ما حد ما يشوفني. تعال يا زلمه، تعال شوف يا زلمه، حتى بتركيا فيها الشحادات يا زلمه. تعال شوفوا يا جماعه، بعرضك كلها حتى بخي. ما صار هذا الشيء من قبل يا زلمه، تركوا السيارات كلها وعملوا سيارتي، عملوا سيارتي يا زلمه. شلون؟ والله شلون هي؟ في كاميرات هنا، في كاميرات. يا زلمه بدنا شو زعل. يا زلمه عم تعرف ليش؟ والله العظيم قال له شاف سياره معروف بين غريب. بجوز شافك انت الحين على story او شيء مستهدف. يجوز سيارتك حلوه. يا اخي حلوه اللي عندي مو الجان. والله جنب خلينا صار عندنا شغل مين. لعن اخت المزح يا زلمه، خلت سياره بتفكر. خلاص هي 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 ما في خير، ما في ما في. لا يا البيض، لا يا البيض. ايه انت يا البيض، تعال تعال. جيبوا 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 جيبوا. ابو صلاح بعرض اختك صغير. لعبك دواليب. هنا ولا روح. ما ينكسر يا ابو، ما ينكسر، لا تخاف. ما في غيره. حتى زيدان مشوار. ما في غيره، ما في غيره، ما في غيره. صار عندنا مشوار ضروري. لك ايش خطر على بالك؟ ايش خطر على بالك؟ والله انت ما خليت حدا وما سويت بيه مقلب. وفكرنا نمغلبك. تعال. شنو ركبوا؟ انا قوم مشيت ركبوا. تعبنا نفكر ورجع ركبوا. فكرنا ونرجع ركبوا. لا فهد تعال ركبوا يا جماعه. اتصل لك على شي قوم انا ما لي علاقه. طب وين البلاغي؟ وين البلاغي تبعاته؟ ما اعرف والله. بدك تظبطها. يلا خير يا عكروت. شوفك. هذا وضعك، هذا وضعك مشروع. ها؟ وضعك، وضعك. شو تودع التوديع عمل؟ تعال شوي. تركض ما تركض. انت يا خال طفي الكاميرا عنده اياها، عم عاجبك يعني؟ واحد مفكوك عنده لابس سيارته عم تصوره يعني؟ صاحبنا وقع فيها، لا تزعل يا بعد نروح. خاوة خاوة خاوة. ما غداها، ما غداها، ما غداها، لا ما غداها. لا كل شيء غداها. كل شيء. يا تركوا يا عرض. ابطلك شو عملت يا زلمة؟ عرض. هذا الدولاب. طفوا البطيخه، شو عملت يا زلمة؟ لا خلنا يصور، حطهم like، ما خلى واحد وما مغلبه. حطهم like و share و subscribe وخاوة خاوة خاوة. واحد ياخذ مزح 5 دقائق. ايوه اولاد، نحن مو اولاد الطلاق، مو اولاد. ركب ركب ركب. لا صح، خلينا صور لي اياها. بركب لك، لا تعال نساعده على اساس قام ركب. خلاص خلاص يا زلمة والله العظيم. عرض اختي مشتي. طول بالك، لا بطل. يا الله شو خطر على باله؟ وين البراغي انا مالي شغل. مشكلة مرضان، لا شغل انت. انا والله مالي شغل، انا بس تصوير، بس تصوير، عم العب معك شده، عم العب معك شده.